هلا رح نعمل أكلة كتير طيبة اسمها بسطي. أكلات الشام مشهورة بأساميها الغريبة. عندهم أكلة اسمها بشلهوب، باشا وعساكرو، حراق أصبع اللي عملناها من شوي. هلا رح نقلي اللحمة ونحمرها بالزبدة، رح نضيف عليها البوكيه جارنيه والخضرة العطرية. ورح احط كل شيء عندي خضرة عطرية مثل الزعتر، ورق الغار، الثوم والبهارات بهالمصفاي. عندي كبشة قرنفل، فلفل حب، حب الهال، مسكرها منيح. رح نحط اللحمة. عندي أنا هون الزبدة صار لونها بنية اللي بحبها أنا. نحط اللحمة ونقليها حتى يصير لونها بني حلو. مستعمل أنا هون لحم غنم. مثل ما كل مرة بقولكن كثير مهم وقت عم نقلي اللحمة نحط فوقها مي سخنة. نملح شوية ملح اللحمة، شوية فلفل أسود، الجزر والكرات رح قصهم لنصين. البصل، حبة البصل نخليها على حالها ونضيفهم كلهم هون. نقلبوا لهم شوي مع بعضهم البعض. هنحط كل شيء، قلنا لكم خضرة عطرية، ورق غار، الحب الهال، كلهم بقلب المصفاية. المي عندي اياها هون جاهزة سخنة مغلية. ونخليها تغلي على نار هادية. بس تطلع الرغوة بنشيل الرغوة بنسكر. كثير نار هادية حسب نوع اللحمة اللي عندكم. رح تاخذ تقريبا عندي هون من 45 دقيقة لل 50 دقيقة. إذا كانت اللحمة غنم قطعية مثلا اخذينها من شقفة قاسية، ماكسيموم بتاخذ تقريبا ساعة، ساعة وربع. رح شيلها هلا. الطنجرة عندي على طرف. بستعمل طنجرة ثانية كمان. رح نستعمل زبدة فيها. نخليها تذوب. ما بدي اياها كثير لتصير لونها لون قشر البندق. هلا لبستي الخضرة تبعتها. رح نستعمل هون عندي بصل. بستعمل بصل الكويزات، بصل الصغير كثير بيطلع معهم طيب. البسطة هي عبارة عن لحمة مطبوخة مع صلصة البندورة ونضاف عليها اليقطين، القرع يعني، وحمص مع البصل. وآخر شيء هو الأطيب شيء، بندق توم ونعنع يابس وبتنحط مع الطبخة وبتتقدم مع برغل بالشعرية أو برغل مع الحمص. رح نضيف هلا البصل ونقلبه لحتى يعطيني هالنكهة الطيبة. بدي وطي النار مشان ما يحترق. بهالأثناء رح أعمل شغلة كتير طيبة. رح نعمل، فرجيكم كيف رح نعمل برغل بشعيرية. عندي هون شعيرية وبرغل. مرقة اللحمة عندي إياها جاهزة. رح نحط طنجرة على النار. البصل عندي وضعه كتير منيح. رح أضيف عليه رب البندورة لحتى أعطيها تحميصة صغيرة. لرب البندورة بتعطيني نكهة كتير طيبة. رح أضيف هلا مية اللحمة. تمر هندي، عندي كمان تمر هندي
بنقعد بمي سخنه، مي فاتره قبل الليله 24 ساعه، بعدين ثاني نهار بنعصر مضبوط لحتى نحصل على هالقوام، ناخذ الطعمه طيبه منه، بيعطيني حموضه كثير طيبه. لبين ما يغلو تقريبا والطنجره عندي تسخن، رح نطحن هلا البندوره بنضيفها كمان فوقهم. عندي هون بندوره مسلوقه ومقشره، رح نضيفهم كلهم فوق الصلصه لنسمكها. شكلها كثير حلو. بنتبل هلا بشويه ملح وبهار كمان على الخفيف، رشه ملح، فلفل اسود مكسر، خليهم يغلوا شوي تقريبا، بلشت تغلي على بعضها. عندي هون القرع اليقطين مقطعه على شكل تورنيه بهي الطريقة، كثير حلوة بتطلع مع الطبخة، شكلها كثير حلو. رح اضيف هلا القرع هون على نار هادية، خليهم ينطبخوا. أنا سبق وسلق اللحمة مطبوخة عندي وجاهزة، بدي بس القرع اليقطين ينطبخ ونكون هون نحن جاهزين لنحط بقى الحمص واللحمة. مشان نعمل البرغل بالشعيرية رح نحط هلا شوية زبدة، أو إذا بدكم تطبخوه بالزيت كمان بيطلع حطيه طيب. رح أضيف شوية زيت نباتي مشان الزبدة ما تحترق. نضيف الزبدة هون، وبسرعة رح أضيف فوقهم الشعيرية. نضيف الشعيرية ومنحمص، بدي أحمص الشعيرية لحتى يصير لونها أشقر ذهبي بسرعة كثير. رح نضيف شوي كمان زيت، تقريبا بتاخذ لها من دقيقتين ل3 دقائق لحتى تتحمص يصير لونها أشقر وذهبي. الشعيرية كثير طيبة. البرغل بشرب كمية دسم مي طبيعية، فبرجع هذا الشيء لكم قد ايه بدكم تضيفوا كمية الزبدة أو السمنة اللي بدكم تطبخوه للرز بالبرغل بشعيرية بالسمنة. رح وطي النار تحت أبو بسطي، خليه يتكتك على نار هادية. البرغل عموما وقت بنطبخ بياخذ تقريبا دائما كوب برغل بياخذ مقابله 2 مي، يعني اذا بدكم تحطوا مي او مرقه لحمه مرقه دجاج اللي بدكم اياه. شكل الشعيريه صار كثير حلو، لازم تتحمص لحتى يصير شكلها اشقر ذهبي، لانه اذا ما صارت هيك رح تطلع مثل كانها مسلوقه سلق، ما رح تعطيني هالطعمه الحلوه. رح اضيف هلا فوقهم البرغل، تحميصة على السريع مع البرغل. إذا بدكم كمان تضيفوا حمص تطلع كمان حلوة. رح نتبل بشوية ملح، شوية فلفل أسود، وعندي هون أنا مرق اللحمة. رح أطبخ هلا البرغل بشعرية بمرقة اللحمة. بنزل كل الشعرية على الأطراف أو على البرغل على الأطراف. بنوطي النار على نار كتير هادية، وأهم شيء نحن عم نطبخ برغل رز أي شيء
هلا بندوق المي، شوف اذا بدها ملح. وضعها كثير منيح. رح نغطي ونطبخ على نار هاديه. هلا رح نضيف الحمص. خلوا عنكم حمص مسلوق ضيفوه مع ميته بتطلع كثير طيب. ورح نضيف بقى اللحمه المسلوقه. عندي مثل ما قلت لكم كذا مره، اللحمه بس نسلقها بنحطها بمي لحتى ما تنشف. القرع اليقطين ما بياخذ وقت كثير، 10 دقائق على النار بكون استوى. هلا رح نحط اللحمه معهم لحتى كل الاكله تاخذ على بعضها البعض، كلهم يتشبعوا نكهات بعضها البعض. بكون بوقت البرغل الشعريه استوى ونقدم طبقنا. بنحرك هون مظبوط. الرغوه عندي اياها هون من البندوره، من رب البندوره. كثير مهم نشيل الرغوه. الفوم هذا الطالع على الرش. هلا رح اجيب عندي الهاون، النعنع اليابس والثوم. رح نحط الثوم بالهاون، رشة ملح صغيرة، ونبلش ندق الثوم لحتى يصير عندي مثل العجينة. الثوم والنعنع نحن بنستعملهم كثير باليخنات تبعاتنا، مثل الكبة السمائية والسفرجلية، سبق عملناهم. هلا رح نضيف النعناع، نرجع ندقه مظبوط لحتى يصير عندي عجينة. رح ناخذ معلقة. هلا أهم شيء الثوم والنعناع ما تضيفوهم أول شيء، عيفوهم لآخر شيء مشان تضل النكهة كثير طيبة، لأنه إذا حطيناهم بالأول رح تطير طعمتهم ونحن عم نطبخ الطبخة. لونها كثير حلو. هلا رح نضيف الثوم والنعناع، ونحرك. رح دوق شوف وين صرنا. واحلى قبصتي رح نضيف بس ضربة ملح صغيرة لحتى ننهي الأكلة تبعتنا. بنخليه على نار هادية 5 دقائق تقريبا بس لترجع النكهات كلها تتزوج مع بعضها البعض. بكون عندي أن البرغل الشعرية استوى. رح ننظف المطبخ فرجيكم كيف طريقة التقديم. طبختنا صارت جاهزة وقبصتي صار عندنا هون أحلى أكلة وجاهزة. كيف بنعرف؟ طلع طبقة دهنية لفوق، معناتها هون أنا أكلتي كلها تعشقت بعضها البعض، صارت جاهزة للسكب. برغل بشعيرية صار عندي كمان هون جاهز. نحركه يا غرام، عن جد أكلة. وهلا بلش وقت التقديم. رح ناخذ هالكوكوت الصغيرة ونسكب فيها البرغل بشعيرية، فلفل شكله كتير حلو،
نسكب كمان هلا ابو بسطي. صدقوني ريحتها كتير طيبة، جربوها رح تعجبكم. شوية حمص حب على وش البرغل، كتير بتلبق تطلع حلوة. وشوية مايكرو جرينز بقدونس أو شيرفل على وش أكلتنا بهي الطريقة. هاي وصفتنا ببسطي صارت جاهزة مع البرغل بالشعرية.